متصل، يعني العالم كله كيتصل بعضه مع البعض. يعني ولات الاقتصاد ديال العالم يعني مرتبط مع الدول، دول مرتبطة مع دول، يعني ممكن زيادة في السعر ديال الحليب في الطاليان يكون سبابه شي حاجة وقعت في تركيا. هذه يقدر تكون باش تعرفوا مدى الارتباط ديال الاقتصاد وديال العلاقات الدولية. لكن الإخوان كما كتشوفوا أن بزاف ديال المغاربة كيشوفوا أن المستوى المعيشي ديالهم ما كيزيدش، المستوى المعيشي بالعكس كيزيد، كيرجع اللور، المستوى المعيشي كيتقلص، والفقير يزداد فقرا والغني يزداد غنى. مناش هادشي؟